انت الحبيب، انت الحبيب، انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي. انت الحبيب العايش بدلالي. الإمام الحسين بحر قليل نطي دماء له، لأن اطى كل شيء، اطى كل شيء الإمام الحسين، اطى إلنا طبعا، فكل شيء نطي قليل. هذا قليل، هذا ايش عندنا غير الحسين؟ هذا شيء قطرة يعني هيك. والله تبرع اولا لانقاذ المرضى السرطان، المرضى، وثانيا عمل المناسبة هاي مال الامام الحسين. على حب اهل البيت والله. كل ما نملك من فضل الحسين فله ارواحنا والعمر دين. عمي هاي صارت سنة، احنا يوم عاشر نفتي ارواحنا لابا عبد الله، وكل سنة ثالث من شعبان نجي نتبرع بالدم، فهاي ان شاء الله للموت. يعني سأجيبك ببيتين من الشعر. أقول يا واهبا دمه الطهور لربه، فلقد وهبناك الدماء الزاكية، إن كان قربك يا أبا عبد الله، إن كان قربك قد رماك على الثرى، فدماؤنا قربان قربك هاهي. بيوم مولده نتبرع بالدم، لأن الحسين حياة، الحسين عطاء، الحسين سر الوجود. وفي يوم العاشر بإذن الله تعالى نهدر دمائنا لسيد الشهداء. كل شيء، نفسي، حياتي، دنيتي، كل شيء الإمام الحسين. النفس اللي يصعد وينزل اسمه حسين. كل هاي النعمة والعافية والخيرات تشوف هذا قدامك. حسين هو حسين ابو الكون. كل شيء ضبط حسين. حياتي كلها لأهل البيت. احنا عندنا دين، يعني كل حياتنا مديونين لابا عبد الله. هاي هيك يعني ما محسوبة، اي شيء ما نسوي يعني هذا هيك ما محسوب، بس ان شاء الله نريد يقبلها منا. كل شيء شريد منه يعطيني. هذا ابن جاويد وابن الاجواد، اطلب ولا تخاف، فهذا الحسين سيد الشهداء. جاد حبك غالي، انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي. انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي. غالي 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 يا ابو السجاد حبك غالي، غالي يا ابو السجاد حبك غالي، يا من حبك ضماني. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. نبارك لكم هذه الولادات الشعبانية، الولادات المحمدية في هذا الشهر شعبان، شهر الولادات، على خطى الإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام. شرعت حملة قطرات التبرع للدم بمولد الإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام لمساعدة المحتاجين والراقدين في مستشفيات الأورام السرطانية. وبشكل عام الحملة توسعت بأكثر من محافظة وانتشرت بأغلب محافظاتنا وحتى دول الخارج. نسأل الله التوفيق ودوام هذه الخدمة لزوار ولا سيدي ومولاي أبا عبد الله الحسين رحمة الله وبركاته. انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي. انت الحبيب العايش بدلالي، غيرك بهذا الكون ما يحلالي.